السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا لا كوريكسيون تاع ليكزرسيس 4 ونبداو. اذا في ليكزرسيس 4 قالوا لنا سوا اف لا فونكسيون نيميريك ديفيني سور ار ايطوال بلس بار. دونك اون ا اف دو اكس ايغال شنو؟ ايغال اكس بلس 2 racine du x moins 1 sur x. وعطاونا دي دو اف هي ار ايطوال بلس اللي هي لانترفال اوفير 0 بلس لانفين. ماشي la première question قالوا لنا calculer f prime de x la fonction dérivée تاع la fonction f pour toute x appartient l r étoile plus. هنايا قالوا لنا calculer دونك بلا ما نمشيو هنايا في الجواب بلا ما تمشي تمونطري بان f راه ديريفابل على r étoile plus صافي. هنا علاش لا فونكسيون f غتكون ديريفابل على r étoile plus؟ هذه بولينوم دونك غتكون ديريفابل على هذا الانترفال. هادي اصلا الراسين دو اكس راه ديريفابل في هذا الانترفال و ان سور اكس هادي راها راسيونال غتكون ديريفابل على هذا الانترفال. دونك هنا اف راه هي لا سوم تاع هاد لي فونكسيون هادو كي سون ديريفابل على هذا الانترفال. دونك اف غادي تكون ديريفابل. دونك اون اف مالها اي ديريفابل سور دي دو اف. دابا دي دو اف هي ار ايطوال بلس. مزيان دونك soit x un élément de df on a f prime de x égale هي x plus 2 racine carrée de x moins 1 sur x. La dérivée تاع x هي 1 plus 2. La dérivée هنا علاش جوج ما درتش ليها الديريفي لان عندي هاد لا بروبريتي هادي الفا فوا اف تلكو هنا الفا ان ريال و اف اون فونكسيون. لا ديريفي تاعها هي الفا اف بريم دونك جوج غادي نخليها. و لا ديريفي تاع الراسين كاري دو اكس هي 1 على 2 الراسين كاري دو اكس. مزيان موا اشنو هي لا ديريفي تاع 1 سور اكس هي موا زان على اكس كاري. دوك غتعطينا هي 1 بلس غادي تسامبليفيها 2 مع 2 غادي تبقى لنا هي 1 على الراسين كاري دو اكس. وهنا الموا مع الموا تعطينا بلس. مزيان دونك هادي هي اف بريم دو اكس. قالوا لنا اي اون ديدويغ في لا كيسيون et on déduire les variations de la fonction f sur d de f اللي هي r étoile plus. دونك اش غندير هنا اش كتلاحظوا هنا on a pour toute x à partir de d de f on a شنو هاد البوين فيرغول هي on a شنو on a 1 راه strictement positif و 1 على الراسين دو x تا هو strictement positif. واش اخر عندنا 1 على x كاري تا هو راه ستريكتومون بوزيتيف او لا سوم تاع دي زيليمون كي سون ستريكتومون بوزيتيف غادي يعطينا. دونك هادشي راه غيكون ستريكتومون بوزيتيف بوغ توت x ا بارتير دي دو اف. مزيان الوغ غنمشي نجمع هادشي في واحد الجديول. دونك رد البال هنا ما ديرش مولا انفيني بلس انفيني حنا راه خدامين على راه 0 بلس انفيني. معنى اخر كندير دي دو اف اون جينيرال هنا كندير دي دو اف. هنا غندير اف بريم دو اكس غندير ليها سي ومن بعد غادي نديدويغ لي فارياسيون تاع لا فونكسيون اف. مزيان اش كتلاحظوا قلنا بان اف بريم راه دوك اول حاجه الا رديتو معايا البال اف و اف بريم راه نو سون با ديفيني في الزيرو. دونك غنزيد هنا واحد الشرطه زعما راه اف بريم و اف راه ما مديفينينش في الزيرو. مزيان كي داير لو سين تاع اف بريم ستريكتومون بوزيتيف دونك لا فونكسيون اف غادي تكون ستريكتومون كرواسونت.
اشنو بقى لنا نعمرو هنايا. دونك غنمشي نكالكولي لا ليميت في بلس انفيني ولا ليميت في زيرو. ضربوا البال زيرو ماشي لا ليميت في زيرو، لا ليميت في زيرو ادروات، لان لا فونكسيون ما مديفينيش في اغوش تاع زيرو، مديفينيا غير او فوازيناج دو زيرو ادروات، راه اصلا ما مديفينياش في الزيرو. دونك لا فونكسيون اف مديفينيا في الزيرو مي ادروات، مديفينيا في او فوازيناج دو زيرو ادروات. دونك غنكالكولي لا ليميت ادروات. اون لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني تاع اف دو اكس هي لا ليميت. شنو هي اف دو اكس؟ هي اكس بلس 2 راسين كاري دو اكس موان 1 سور اكس. لا ليميت شحال كتساوي؟ لا ليميت كتساوي بلس لانفيني كار لا ليميت في بلس لانفيني تاع اكس بلس 2 راسين دو اكس غتعطينا هادي بلس لانفيني فوادو هي بلس لانفيني بلس لانفيني بلس لانفيني هي بلس لانفيني. اي لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني تاع 1 سور اكس هي زيرو. 1 على بلس لانفيني هي زيرو. من اخر ملي يكون اكس طون فير بلس لانفيني لانفيرس تاعو يكون طون فير زيرو. مزيان. دوك اش غندير هنا؟ غندير بلس لانفيني. مزيان. غندوز دابا لا ليميت زيرو ادروات. اي اون لا ليميت كون اكس طون فير زيرو مي ادروات دو اف دو اكس. غادي نمشي نرومبلاسي اف دو اكس اللي هي هادي اكس بلس 2 راسين دو اكس موان زان اكس. مزيان. وغنقول لا ليميت شحال كتقال، وعاد نقول من بعد علاش. لا ليميت تيقال موان لانفين. علاش؟ كار لا ليميت كون اكس طون فير زيرو ادروات تاع هادي بوحدها تاع اكس بلس 2 راسين دو اكس. لا ما كاين حتى شي مشكل، غادي تمشي غتعوض تلقى زيرو بلس زيرو اللي هي زيرو. واحد على زيرو بلس من اخر سي اكس طون فير زيرو ادروات لانفيرس تاعو يكون طون فير بلس لانفيني، ومع هاد المو هادي هي موال لانفيني. دوك غتبقى تعطينا زيرو موال لانفيني اللي هي موال لانفيني. هادي غتعطينا بلس لانفيني ومع هاد المو غادي تولي موال لانفيني. دوك غندير هنا موال لانفيني. قالوا لي تمايا في لا كيسيون دابا انا درت سميتو، قالوا لي اون ديدويغ لي فارياسيون. اي لا فارياسيون ها هما درناهم هنا. هي كي دايره ستريكتومون كرواسون. تقدر تكتبها، يقدر تكتب الور اف ستريكتومون كرواسون سور دي دو اف اللي هي ار ايطوال بلس. ندوزو لا دوزيام كيستيون. في لا دوزيام كيستيون قالوا لنا مونطري كو اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك اف موان ان ديفيني سور ان انترفال جي ا ديتيرميني. دوك نمشيو دوك هنا باش نمونطري بان اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك غادي نستعمل تيوريم دو لا فونكسيون ريسيبروك. شنو هما لي كونديسيون تاعها؟ خص تكون اف ستريكتومون مونوتون وخصها تكون كونتينيو. ردوا معايا البال شنو درت هنا؟ درت بان اف راه ديريفابل. اذا بويسكو اف ديريفابل دابري واحد البروبريتي درناها في الكور كتقول لي الا كانت اف ديريفابل على واحد الانترفال راه امبليك الور اف غادي تكون كونتينيو على داك الانترفال. العكس لا، الا كانت ديريفابل الور غادي تكون كونتينيو. دابا السؤال هو هنايا ما عنديش الحق نستعمل هادي. علاش؟ لانني اصلا ما مونطريتش هادي، راه ما كتبتش، قلت لي غير اون. دوك اش غندير هنا؟ غنمشي نعاود ازيرو، غنمشي نقول بان لا فونكسيون اف راه كومبوزي من لي فونكسيون كي سون كونتينيو، دونك لا سون تاعهم غادي يكون كونتينيو. غنضيع شويه تاع الوقت. دونك اون نجم تبعوا معايا لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس اكس نيت مال هادي لي كونتينيو سور دي دو اف. لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس دو راسين دو اكس مال هادي هادي بعدا علاش غتكون كونتينيو؟ هادي علاش غادي تكون كونتينيو؟ علاش؟ لانها بولينوم. هادي علاش غتكون كونتينيو؟ هادي دابري واحد البروبريتي لا فونكسيون كاري راه كونتينيو على زيرو فيرمي زيرو من اخر كونتينيو على دي دو اف تاعها اون بارتيكولي. الا حيدنا زيرو راه غادي تبقى كونتينيو، ولا درنا ليها لا ملتيبليكاسيون مع دو كونستونت راه كونتينيو. دونك هذا راه برودوي تاع دون فونكسيون كونتينيو، دونك غادي يكون كونتينيو. ولا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس خذ 1 سور اكس ولا موان 1 سور اكس بحال مال هادي اي كونتينيو
علاش غادي تكون كونتينيو؟ لان هذيك فونكسيون راسيونيل وراها مديفينيا، راه اكس راه اصلا ما عمره ما كيساوي صفر، دونك راها كونتينيو. الور اشنو؟ الور اف غادي تكون كونتينيو. sur du f. Donc سالينا مع لا كونتينيتي. et on a f مالها est strictement croissante sur du f. Donc continue strictement croissante. Donc d'après le théorème de la fonction réciproque, f de la fonction réciproque f مالها admet une fonction réciproque نسميوها f moins 1 définie sur قالوا لنا sur J. هذاك لونسومبل ديفينيسيون تاع f moins 1 سموها J. كيتيكال شنو؟ كيتيكال شنو؟ f تاع دي دو f اللي هي f تاع 0 بلس لانفيني. وشحال كتساوي هادي؟ شحال كتساوي هادي؟ غنرجعو لهنا. اشنا هي ليماج تاع 0 بلس لانفيني؟ من هنا راه من هنا هي مول لانفيني بلس لانفيني. من هنا راه باينه شنو هي ليماج، هي مول لانفيني بلس لانفيني. دونك ليماج تاع 0 بلس لانفيني هي مول لانفيني بلس لانفيني. غير رد البال عافاك ملي تكون ستريكتومون ديكرواسيون خصك تقلب، كتبدا من حيت لانترفال ديما كنبداو من الصغير للكبير. معنى اخر الا كانت ستريكتومون ما تقولش لي ليماج هي من هنا لهنا، لا من هنا لهنا، حيت في لانترفال كنبداو من الصغير للكبير. هي شنو قلنا؟ هي موال لانفيني بلس لانفيني. ونقول علاش شنو طبقت من هنا؟ علاش؟ لان اف كونتينيو et strictement croissante sur du f. داكشي علاش عندي الحق نطبق هادشي. دونك اف موان راه مديفيني على هذا شنو هي لي؟ راه هي ار. مزيان. قالوا لنا في لا كيسيون 3 قالوا لنا مونطري كو لا فونكسيون اف موان اي ديريفابل اون 2. مزيان. montrons que f moins 1 مالها est dérivable en 2. عافاكم حاولوا تتبعوا معايا في هذه القضيه هذه. دونك اول حاجه شنو خصني نقلب؟ اول حاجه هنا باش مونطري بان اف موان 1 ديريفابل في جوج غنطبقوا لا بروبريتي اللي درنا في الكور. اش كتقول لك لا بروبريتي؟ غادي تمشي تقلب، غادي تمشي تلقى الحل تاع هاد المعادله هادي. دونك ريزولفون ليكواسيون if de x égale à 2. صافي؟ ماشي if moins 1 de x، لا if de x. مزيان. on a f de x égale à 2. هادي سي سولمون سي. دابا هادي سهله، ما كاينلاش نمشي ندير معادله وداكشي. شوفوا معايا من لا فونكسيون اشنا هو لو ريال اللي خصو يكون ابارتيال 0 بلس لانفيني، اللي ندير ليه ليماج وغنلقى 2 باين هو 1. دونك هاد الاكس هذا هو 1. دونك الحل تاع هاد ليكواسيون هادي هو 1. مزيان. دابا لقينا هاد الان هادي. بمعنى اخر شنو درت؟ مشيت قلبت على واحد لقينا بان اف تاع لقيت واحد العدد اللي ماش تاعو يقال 2.
شنو غادي ندير دابا باش تمونطري بان اف موان زا راه ديريفابل في 2؟ اشنو خصك سيتادير اشنو خصني نمونطري؟ مونطرون ولا فيريفيون مونطرون كو هنا ماشي سيتادير il suffit حيت عندي غير لامبليكاسيون يكفي انني نبين هادشي مونطرون كو اشنو مونطرون كو اف اي ديريفابل باش مونطري بان اف موان زا ديريفابل في 2 غنمشي نمونطري بان اف ماشي ديريفابل في 2 لا خصني نشوف فين ديفينير في الان اي ديريفابل شنو اون ان واشنو اخر جوج تاع الحوايج اي خصني نلقى بان اف بريم حيت ديريفابل دونك غيكون لو نومبر ديريفي اكزيست لو نومبر ديريفي دو لا فونكسيون اف في الان خص يكون نون نول اذا باش نقول بان اف موان زا راه ديريفابل في 2 خصني نلقى هادشي ولكن منين جبت هاد الان هادي راه هو لا سوليسيون تاع هاد ليكواسيون هادي زين شنو غندير غناخد ورقه جديده باش ما ندلفكمش معايا فين هي ورقه ها هي باش نخلي هادشي قدامي باش نستمع دونك اشنو كي دايره اف راه ديريفابل على دي دو اف كامله ديريفابل على هاد لانترفال هذا على هاد لانترفال اوفري وجوج راه فيه جوج كاين هنايا دونك اومنا اف راه ديريفابل في الان دابا شنو خصني نلقى خصني نمونطري بان اف راه ديريفابل في الان خصنا نمونطري بان ديريفابل في الان علاش اف غتكون ديريفابل في الان لان اف راه ديريفابل على 0 بلس لانفيني شوفوا شنو غنكتب قلنا اف مالها اي ديريفابل سور دي دو اف اور بما ان all 1 à partir de 2f alors f est dérivable غتكون ديريفابل في الان قلنا اف بريم دو ان ما تنساوش قبيله راه كالكولينا اف بريم دونك غنمشي غنعوض دونك شحال لقيناه غنلقاه هي 1 بلس 1 على الراسين دو 1 بلس 1 على 1 او كار وهادشي كامل راه يقال 3 ديجا تعطيني 1 بلس 1 بلس 1 اللي هي 3 وهاد 3 راه ديفيرون دو 0 باش تكون اف موان زان ديريفابل 2 خص تكون اف ديريفابل في الان وخص تكون لو نومبر ديريفي ديفيرون دو 0 هنا لقيناه 3 دونك اش غنقول دونك عندي هادشي راه فري الور غيكون الور عندنا هادشي نكتبها بسيل اخر الور شنو الور اف موان زان اي ديريفابل فين ماشي في الان في الدو فين غتكون ديريفابل في داك العدد اللي درت ليه ليماج بار لا فونكسيون اف وغنلقاه هو 2 مزيان شنو قالوا لنا في لا كيسيون بوي كالكولي اف موان زان بريم دو 2 اي اون هادشي دابري لو كور صافي اي اون اف موان زان بريم دو 2 نمشي نرجع لكم لا بروبريتي باش تبعوا معايا هنايا سمحوا لي غنرجع شويه للكور اللور فين هو العجب هذا غنستعمل هاد القاعده هادي شتي اف موان زان بريم تاع ايكغاك صفر دابا عندي ايكغاك صفر هي 2 عندي دابا انا ايكغاك صفر هي 2 شنو كتساوي شنو هي قالوا لنا تما بان اكس صفر ايكغا ايكغاك صفر دونك شنو هي اكس صفر عندي هي 1 صافي تبعوا معايا في القاعده الاولانيه اف موان زان بريم تاع ايكغاك صفر ايكالا 1 سور اف بريم تاع اكس صفر دونك شحال كتساوي هنا هي على اف بريم تاع اكس صفر شنو اكس صفر هي 1 داكشي علاش هنا خصها تكون كتخالف الزيرو لانها كاينه في الدينوميناتور اللي هي 1 سور 3 دونك اف موان زان بريم دو 2 ايكالا 1 سور 3 نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي نرجعوا ليكزرسيس تاعنا واخا كملناه مزيان في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ليكزرسيس 5 ليكزرسيس 5 طوال شي شويه
هذا هو ليكزرسيس 5. ليكزرسيس بالي من هنا، وفي لا كيسيون 8 فيها ا و بي و سي و دي. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.